هالريحة. امتى بدي أذن المغرب؟ امتى بدي أذن المغرب؟ يا رب أذن المغرب يا رب. يلا ما صفى شيء، هلا بيأذن. لا جوعانة عطشانة. لا تنقي مثل ابوكي، لا تنقي لا تنقي. شو بكي؟ شو صار؟ حاجة حاجة بدي اكل بدي اكل بدي اكل بدي اكل بدي اكل يا جماعة. ما صفى شيء لأذان المغرب. هلا انت المغرب. قوم اقرا القرآن قبل ما يأذن. اكل اكل. لا تجي تناحريني. الكرشي هدول الكرشي، ها حبيبي مو على بعضك يا كرشي. اخ هي اكلة شامية يا عيني.